في لبنان استطاعت لجنة التحكيم إنها تلتقي بياسين صاحب الموهبة المميزة من سوريا. أهلا وسهلا، كيف حالك؟ الحمد لله. تعرفنا عليك. اسمي ياسين الرجب. أهلا وسهلا ياسين، كم عمرك حبيبي؟ عمري 12 سنة. من وين؟ أهلا وسهلا. من وين يا ياسين؟ من سوريا، من دير الزور. أهلا وسهلا بأهل سوريا. أهلا وسهلا فيك حبيبي. يلا نسمع إيش عندك؟ متل شو؟ قرآن كريم طبعا، تقليد كبار القراء. ما شاء الله. طيب خلينا نسمع كمان. مين كبار القراء عليكم؟ الشيخ عبد الباسط عبد الصمد رحمه الله. الشيخ المنشاوي. الشيخ مصطفى اسماعيل. الشيخ البهتيمي. اسمحوا لي طيب. اطلب منه عبد الباسط. تفضل تفضل. طبعا سمعني عبد الباسط. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله، ما شاء الله عليك. صدق ما شاء الله العظيم. عليك احسنت. ما شاء الله احسنت عليك. احسنت ما شاء الله. ننتقل للمنشاوي. يلا نسمع كمان منشاوي. تفضل يا ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف. والقرآن المجيد. بل عجبوا أن فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. أحسنت أحسنت أحسنت. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. صدق الله العظيم. أحسنت أحسنت. ياسين أنت مبدع ما شاء الله عليك، يعني وسحرتنا بصوتك وبأدائك، ما خليت لنا حكي بصراحة. ياسين انت ان شاء الله لك مستقبل، يعني اعتقد الموهبة اللي عندك حاليا كثير من الفنانين والمطربين والمغنين والمنشدين ما وصلوا لها كثير، تمام؟ واعتقد هذه الموهبة هي من ربنا، فسبحان الله اللي بيخلق اصوات بتخلي الانسان فعلا يسبح ربنا عليها. انت عندك مزمار يا ياسين، مزمار من مزامير آل داود، الله يبارك لك، تستاهلها. يعني ما شاء الله عليك. بدي اياك بس هيك تسال الله انه يديم عليك هالنعمه، لانه هي نعمه لازم تشكر عليها الله كثير. ها، شكرك لله عز وجل على هاي الموهبه وهذه النعمه، يكون بانك تستخدمها فيما يرضي الله، يرضي الله عز وجل. ماشي ان شاء الله. وانت ان شاء الله انك تكون فعلا كنز. اسمح لي انا عاد بعد ما اللجنه اعطوك بر وبر وبر ثلاثتنا نقول لك انت بر. تفضل حبيبي. تفضل يا اهلا وسهلا بك. من جركم ان العطايا عين واكتساب، فمبارك طبتم وطاب غراسكم ودعتم خير المرات باحتساب. لقد تنام حلمكم من مثلكم، قد حاز من دنياه حفظا للكتاب. بثوا ما دامع فرحكم يا فخركم، انتم شعاع الشمس ان